اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنا كنشوفوا شمال المغرب الجميل، الشواطئ وروعة الشواطئ الشمالية المغربية. يا سلام يا سلام، من البوغاز حتى المضيق، يعني من طنجة حتى المارتين والفنيدق وحتى الباب سبتة، حتى لسبتة. يعني كتشوف اشياء، مناظر وشواطئ ومدن، يا سلام يا سلام، غزاله، والسياحة فيها، والبحر الابيض المتوسط نظيف ونقي، وسبحان الله جميلة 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 جدا جدا جدا. شوفوا هنا البحر هذا شحال نظيف، شوف كتيبان غزال ونقي نقي نقي نقي، وهنا البحر زوين. هنا في الليل، هنا الليل ديال المضيق في الليل غزال بزاف وزوين رائع. وكتكونوا سهرات وتيكونوا كثير سهرات، يعني تيكون داكشي زوين. شوفوا ما حنا مازال في البحر الابيض المتوسط، الضفة الشمالية ديال المغرب، والروعه ديال الضفة، يعني وجمال الشواطئ المغربية الشمالية. يا سلام. هنا راه كنت حيدت الصوت لان كانوا بعض المقاطع فيهم موسيقى. وهنا بعض الصور، التقطنا بعض الصور. شوفوا السياحة كيف، شوفوا الناس، يعني المناظر ولا اروع ولا اروع ولا اروع. والبحر سبحان الله ازرق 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 ازرق، جميل جدا. يلا احبابنا ما تنسوناش من ال like والاشتراك. اول مرة كيشوف قناتي دعمني بشي اشتراك وشي like وال partage ديال القناة باش تبان لنا القناة ديالنا، فضلا منكم وليس امرا. دخلوا شوفوا قناتي، راه قناتي يعني فيها متنوعة، والاكثريه فيها الطبيخ. اللي بغات تتعلم الطبيخ مرحبا. حنا مازلنا هنا في بعض الصور، صور جميلة جدا. يلا هذا هو نهاية الفيديو، فيديو قصير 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 على اللي نعرفكم بالشمال المغربي.